السلام عليكم، اهلا وسهلا بكم، مرحبا بكم معايا في هذا الفيديو. ان شاء الله يلقاكم في اتم الصحه. كيف ما كتشوفوا معايا تنسيقات الملابس للمحجبات وكذلك غير المحجبات لفصل الشتاء والخريف. تنسيقات رائعه والوان كذلك رائعه وليزاكسيسوار. فكيف ما كتشوفوا معايا بحال هذا الشكل هذا اللي كيجي يعني مستور وطويل، فتقدروا تلبسوه يعني في اي وقت في هاد الفصول هادو. وبالنسبه لمونطو كاينين الوان رائعه، وكذلك حتى هادو حتى هما يعني كيجيو غزالين في اللبسه كيف ما كتشوفوا معايا، ومستورين كذلك. وهذا الشكل هذا اللي كيجي حتى هو. كنتمنى هاد الملابس اللي اختاريت لكم اليوم انها تعجبكم، وكذلك تاخذوا واحد الفكره فقط. كيف ما عودتكم ديما على جديد والحصري اللي غتلقاوه على القناه، ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وبالاشتراك في القناه والضغط على زر الجرس باش يوصلكم جديد الفيديوهات ديالي. كنتمنى هاد النوعيه ديال لا فيديو تكون تعجبكم، وما تنسوش انكم تكملوا لا فيديو حتى الاخر حيت مازال غتلقاو فيه تنسيقات رائعه. نخليكم مع تتمه لا فيديو وشكرا لكم.